السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة درس ليكونومي مونيتير اي فينونسيير. في هذا الفيديو غادي نشوفو شنو هما، غادي نشوفو واحد لانتروداكسيون à la création monétaire، غنشوفو شنو هما لي contreparties de la création monétaire، كذلك كنشوفو شنو هما لي limites de création monétaire، وأخيرا غنشوفو واحد البارتي مهمة اللي هي le multiplicateur et le diviseur de crédit، كيفاش كنحسبوهم وشنو هو الدور تاعهم. دونك هاد الفيديو ان شاء الله مهم فيه بزاف ميتشاف، ما تنساوش تابوناو، جيبوا ورقه وستيلو ويلا نبداو على بركه الله. دونك هنا اول حاجه غادي نشوفوها كيفاش كنديرو لا كرياسيون مونيتير، لا موني منين كتصايب. دونك هنا في المغرب عندنا لا بنك سنترال هي بنك المغرب، هنا فين تتكون صك العمله، وهنا منين كتخرج الدرهم والورقه 200 درهم وجميع انواع لا موني. وكاينين دي بنك اخرين اللي هما لي بنك اللي كنتعامل معاهم في حياتنا اليوميه، لي بنك كونفونسيونيل بحال البنك الشعبي، البريد بنك، التجاري وفان بنك وبزاف لي بنوك. دونك هنا بزاف تاع الناس كيسحابوا بلا لا بنك سنترال بنك المغرب كتعطي الفلوس لي بنك، ما كتعطيهمش وانما كتسلفهم بواحد اللوطو اللي تيكون مثلا 2%، بواحد اللوطو تيكون صغير، كتسلف البنك الاولى 2%، البنك الثانية كذلك، وكاع لي بنك يعني ما كتعطيهمش فلوس وانما كتسلفهم. عاد من بعد لي بنك كونفونسيونيل كيسلفوا لي ميناج. مثلا هاد السيد هذا بغا ان كريدي تاع 1 مليون، كنعطيوه كريدي ب5%، كنخلي واحد الهامش على الربح اللي كتربح فيه البنكة، كذلك 6%. دونك واحد لوطو تاع انتيغي تيكون كبر من 2% اللي كيخلي واحد الهامش على الربح لي بنك 5%، 6%، بعض المرات كتوصل حتى 6.5 وحتى ل 8% على حساب الكابيتال، لا دوغي، و اشنو علاش بغيتي الفلوس. هنا اللي خاص نعرفو هو انما لي بنك ما كيسلفوش غير لي ميناج، وانما كذلك حتى لي زونتربريز. لونتربريز كتكون بحال بادية خاصها كريدي كتلتجئ لي بنك، يعني لا موني كتجي من لا بنك سنترال بنك المغرب، لي بنك كونفونسيونيل، من بعد لي ميناج و لي زونتربريز. دابا غادي نشوفو كيفاش كنحسبو من بين اهم الطرق اللي كتكري لنا لا موني اللي هما لي كريدي بانكير. يعني لا بنك سنترال بنك المغرب كتعطي واحد الكريدي ل لي بنك كونفونسيونيل بجوج في المية قلنا. هاديك لا بنك كونفونسيونيل اللي كنتعامل معاها غادي تعطي كريدي لان ميناج اللي كيكون زايد من 2%، مثلا 6%. هذاك الميناج بحد ذاته فاش غادي يشد داك الكريدي عنده جوج الحلول، يا اما تيكونسوم يعني كيشري داكشي اللي باغي بيه، ولا شاط ليه شي حاجه كيديبوزيها في لا بنك، يعني عنده اختيار ما بين لا كونسوماسيون ولا كيديبوزيها في لا بنك. دونك هنا هاد العمليه كتسمى لي كريدي فون لي ديبو، يعني انطلاقا من داك الكريدي اللي شد من عند لا بنك ديبوزا واحد لا سوم تاع الفلوس. اش قلنا بلي هاداك السيد اللي ديبوزا الفلوس كيديبوزيهم في لا بنك اللي كيتعامل معاها. مثلا نفترضوا انه ديبوزا واحد اون سوم دارجون اللي تاع 10000 درهم واحد المده تاع عام بلوطو تاع 4%، فانه البنكة هادوك الفلوس ما تخليهمش ناعسين مخبيهم، وانما غادي تعاود تسلفهم واحد ان اوتر ميناج اللي محتاج هداك السوم دارجون، غادي يسلفو يا اما داك الثمن يا اما قل منه لواحد المده قل من عام بواحد لوطو تاع 7%. وهنا البنك كتربح، كيتسمى لي ديبو فون لي كريدي، انطلاقا من داك الديبو يعطينا واحد ان كريدي. الطريقه الثانيه باش كتكرينا لا موني هما لي كريونس اونفيغ ليطا، يعني ليطا حتى هي كتسلف من عند لا بنك، لي بنك العاديين وحتى بنك المغرب. بنك المغرب كتعطي كريدي ليطا باش تصحح داك العجز التجاري ولا العجز اللي عندها في الميزان تاعها، يعني ليطا حتى هي كتسلف وانما كتسلف اموال صحيحه نيت كندوي على الملايين. الطريقه الثالثه هو لونتري دوفيز، يعني كتدخل العمله.
مثلا هذا واحد الانفستيسور مستثمر جاي من برا، افترضوا مثلا جاي من فرنسا، فاش غادي يدخل المغرب خاصو يبدل العملة، ما كنتصرفوش حنا بالأورو وإنما كنتصرفو بالدرهم، يعني خاصو يدير ليشونج دوفيز، على كل أورو غادي تعطينا 10 دراهم، يعني قد ما دخلو لي زانفيستيسور وقد ما لا ماس مونيتير كتزاد. واحد الدراسة مطارة في بنك المغرب قالت بلي 80% من لا كرياسيون لا موني كتكون سور ليكونومي، يعني يا اما تيكونوا دي ميناج ولا لي زونتربريز. 80% تاع لا كرياسيون مونيتير من طرف لي ميناج و لي زونتربريز هما اللي كيعاونونا باش نكريو د لا موني. دابا غادي نشوفو شنو هما لي كونتربارتي دو لا ماس مونيتير. الكونتربارتي الاول هو لي كريونس سور ليكونومي، قلنا هما لي ميناج و لي زونتربريز، يعني كتكرينا لا موني من طرف ان كنعطيو دو كريدي كتزيد عندنا لا كرياسيون مونيتير، و الناس كيشريو بهم دي تيتر ولا لي بيان اللي محتاجين ليهم. في هاد الحالة كتزاد عندنا لا ماس مونيتير M3 و تنكونو كرينا لا موني. في الجهة المقابلة في الكونتر بارتي كتكون عندنا واحد ديستركسيون مونيتير، يعني لا موني تتنقص عن طريق ان هادوك لي ميناج كيرجعو لنا فلوسنا، لو رومبورسمون دو كريدي. فاش كيبيعو دوك لي تيتر تاعهم كيرجعو لنا فلوسنا، وهنا كتنقص لنا لا ماس مونيتير M3 اللي كنسمى اون ديستركسيون مونيتير. نفس الشيء كذلك بالنسبة لكريونس سور ليطا. اش قلنا ليطا حتى هي كتسلف فلوس من عند لا بنك سنترال، اون كرياسيون مونيتير من خلال اننا كنعطيو دي كريدي اللي الدولة كتشري بها دي تيتر ولا كتصحح داك العجز التجاري اللي عندها. يعني هنا كتزيد عندنا M3 من خلال اننا كنعطيو دي كريدي. وفي الجهة المقابلة كتكون واحد ديستركسيون مونيتير، يعني كتنقص عندنا لا موني فاش ليطا كترجعنا فلوسنا لو رومبورسمون دو كريدي، من خلال انها كتبيع دوك لي تيتر اللي شرات وكترجعنا فلوسنا، فإن لا ماس مونيتير كتنقص اللي كتسمى اون ديستركسيون مونيتير. نفس الشيء كذلك بالنسبة لو ريزيرف انترناسيونال نت، كتكون عندنا كرياسيون مونيتير من خلال لو فونت دو دوفيز، يعني الناس كيجيبو الأورو وكيبيعوها لي بنك كيتصرف، يعني لونطري دو دوفيز كتزاد عندنا لا ماس مونيتير، اون كرياسيون مونيتير ولا لا ماس مونيتير M3. وفي الجهة المقابلة كتنقص عندنا اون ديستركسيون مونيتير من خلال لاشا دو دوفيز، يعني كنشريو حنا العملة الأورو، خاصنا 10 دراهم باش نشريو أورو واحد، يعني سورتي دو دوفيز خرجنا العملة تاعنا الدرهم، كتنقص لا موني اون ديستركسيون مونيتير. يعني كخلاصة لا كرياسيون مونيتير تتكون من طرف لي انستيتيوشن ديبو اللي كيعطيونا دي كريدي بحال بنك المغرب، لي بنك كونفونسيونيل و لي بنك بارتيسيباتيف. لي بنك بارتيسيباتيف ان شاء الله غنديرو ليهم فيديو بوحدهم غنشرحهم بالتفصيل وجميع الانواع تاعهم. و لي كونتر بارتي الجهة المقابلة زعما اللي كيستهلكو دوك الفلوس اللي هما تيكونو لي زونتربريز، les ménages, les institutions sans but lucratif au service des ménages ou l'État. كخلاصة لا ماس مونيتير كتزاد عندنا لا كرياسيون مونيتير من خلال جوج تاع الحوايج. أولا دون لي كريدي، قد ما عطينا الكريدي كتزاد عندنا لا كرياسيون مونيتير، و لونطري دوفيز دخول العملة خارجية، داكشي علاش الدولة كتشجع لي زانفيستيسمون. لا ديستركسيون مونيتير العملة كتنقص لا ماس مونيتير فاش الناس كيرجعو لنا لي كريدي، لو رومبورسمون دو كريدي و سورتي دوفيز فاش حنا كنشريو العملة تاع برا. دابا غادي نشوفو لي ليميت دو كرياسيون مونيتير، اشنو اللي كيخلينا ما نكرياوش بلا موني. السبب الاول هما لي بوزوان دو ليكونومي، يعني با دو كرياسيون مونيتير سي لي زاجون ايكونوميك نو دوموند با، ميمكنش حنا غير نوصلو
مثلا نطبعو العملة، خاص حتى لي زاجون ايكونوميك يطلبوها، عاد حنا نكريو د لا موني. السبب الثاني هو لي ريغل برودونسيال، يعني هما كنحاولو ما امكن ايفيتيو لي ريسك اللي تقدر توقع علينا باش نعطيو ان كريدي. يعني البنكة ما تعطيكش كريدي كاك فابور، وانما خاصك دي كارونتي، مثلا شي ارض في سميتك ولا واحد الصالير فيكس باش كضمن لها بلي راك غترجع ليه فلوسها بلوس لي زانتيغ. يعني اللي ما كانوش عندك لي كارونتي فإن البنكة ما غتعطيكش ان كريدي، وبالتالي ما تكونش واحد لا كرياسيون مونيتير. السبب الثالث هما لي فويت، واللي فويت فيه جوج الانواع. كاينين دي فويت ناتوريل اللي هما طبيعيين، و النوع الثاني تاع لي فويت اللي هما اون فويت ارتيفيسيال، احنا غادي نشرحهم. بالنسبه لي فويت ناتوريل ليطا نو بو با كونترولي، ما يمكنش الدوله تحكم فيهم حيتاش هما بايد لي ميناج. بحال اون فويت دو روتري دو بيي، يعني الناس كلشي بغا يخرج الفلوس تاعهم، وهذه بالضبط حاجه مستحيله حيتاش لا موني اللي كنقيسوها بيدينا لا موني فيدوسيير كتشكل غير واحد بورسونتاج تاع 20% المنصون تاع لا موني. يعني الا جا كلشي بغا يخرج فلوسو فإنها حاجه مستحيله. هنا كتشكل لينا عائق باش ما نبقاوش نطبعو لا موني. دونك كنحسبوها بطريقة تاع بي كتساوي لا سيركولاسيون فيدوسيير على ام ان. هادشي شرحناه في الفيديو اللي فات، اللي ما شافوش يمشي يشوفو. لي فويت التاني هما لي فويت دي بنك. اش كنوع بها؟ كنهز فلوسي اون سورتي دو موني دون بنك انفير اون اوتر بنك كونكورونت. كنهز فلوسي من واحد البنكة وكنديهم لواحد البنك اخر اللي كتبان ليا بانها مزيانة. مثلا كتكون دايره واحد الطو دانتيغي اللي ناقص، ولا معروفة بزاف عندها بارت دو مارشي كبير، ولا موان دو ريسك يعني ما غاديش نخسر فيها، ربحي مضمون. دونك هادو هما جوج لي فويت ناتوريل اللي كاين. لي فويت ارتيفيسيال هما كيكون ممكن ليطا تكونتروليهم. علاش؟ حينتاش هما اللي كيحدوه لينا، كيتسمى لي ريزيرف اوبليغاتوار. اش كنعنيو بها؟ على كل 100 درهم كتعطيها لا بنك على شكل ان كريدي، خاص هاديك لا بنك تحط واحد 2 دراهم على شكل فيدوسيير في لا بنك سنترال، وهذا كيتسمى لو طو اون فيغور اللي في المغرب هو 2%. يعني على كل كريدي تاع 100 درهم هاديك لا بنك خاصها تحط في بنك المغرب 2 دراهم على شكل نقدية. هذا هو لو طو اون فيغور، واللي في المغرب 2%. دابا غادي نشوفو شنو هو لو مولتيبليكاتور دو كريدي وكيفاش كنحسبوه. لو مولتيبليكاتور دو كريدي كيتحسب بواحد العلاقة اللي كنسميو ام كيساوي 1 على بي بلس ار موان ار فوا بي. بي هو لو كوفيسيون دو ديتونسيون دو موني فيدوسيير، نفترض مثلا 30%، و ار طو دانتيغي هو 2%. دونك غادي نديرو التطبيق العددي وغادي يعطينا 3.18. اش كتعني 3.18؟ كتعني بلا سي بنك المغرب الى بنك المغرب طبعات واحد اون بي دو تاع 100 درهم، فانه لا ماس مونيتير كتزاد ب 318 درهم. يعني لا موني سونطرال وعلاقتها مع لا ماس مونيتير 100 درهم طبعتها بنك المغرب، فإن لا ماس مونيتير كتزاد 318 درهم. أما بالنسبة لو ديفيزور دو كريدي هو العكس تاع الملتيبليكاتور. حنا غنشوف le diviseur de crédit يقولك هنا quelle est la quantité de monnaie centrale qu'il faut avoir. شنو هي la quantité de la monnaie اللي خاص تكون à une banque باش تعطينا ان كريدي، اللي كنحسبوها بالعلاقة تاع la monnaie centrale كتساوي M1 على M. M هي اللي حسبناها هي الملتيبليكاتور، و M1 هي كنا شرحناها في الفيديو اللي فات. دونك هنا نفترض بلي 10000 درهم نقسمو على 3.18 عطانا 3145 درهم. يعني افيك شاك 10000%، علاش كل 10000 درهم لا بنك سنترال كتعطي واحد الكريدي تاع 3145 درهم. يعني من لا ماس مونيتير كاملة
عندنا 10,000 درهم، وبالتالي لا بنك لا موني سونترال عندها الحق باش على كل 10,000 درهم تعطي ان كريدي لي ميناج تاع 3145 درهم. يعني إذا كانت 10,000 درهم من لا موني سونترال كتعطي ان كريدي لي ميناج تاع 3145 درهم. على كل 10,000 درهم عندها الحق تعطي ان كريدي تاع 3145 درهم. دونك هذا كل ما يخص في هذا الفيديو هذا. سمحوا لي الا كان الفيديو طويل شويه، ولكن رانا نهضر على المعلومات اللي فيه. ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب باش تشجعونا. الا كنتي استفدتي على الاقل ولو معلومه وحده، ما تنساش تابونا، دير لايك وبارطاجي لا فيديو مع صحابك اللي محتاجين لهاد المعلومات. دمتم في رعاية الله، نتلاقاو في فيديو جديد. اللي عنده شي سؤال